الحمد لله الذي أنعم علينا الأنعام جزيلا، وفضلنا ولسان ديننا ولغة إيماننا على كثير ممن خلق تفضيلا. والصلاة والسلام على أفصح الفصحاء وأبلغ البلغاء سيد الرسل والأنبياء محمد المصطفى، وعلى آله البررة وصحبه الكرمة بكرة وأصيلا. رئيس الحفلة المؤقر والضيوف الكرام، إخوتي في الله، إني أشكركم أولا، وأرفع احترام العميق، وأتوجه بكل معاني التقدير والمودة إلى ضيوفنا المحترمين الذين أتاحوا لنا هذه الفرصة الثمينة والأوقات الميمونة، والمشجعين الذين لا هم لهم إلا أن يعرضوا في جنات قلوبنا حب الفضيلة والشعور بالواجب. فشكرا لكم على أتاح الفرصة والتقوية العزائم. أيها المستمعون الكرام، إننا نعيش اليوم في الحلم التي تعد اليوم منبعا للعلوم الدينية ومهدا للفنون الإسلامية، يمتاز رجالها بعلو كعبهم في الفهم والتقاء والموهبة الراسخة والذوق السليم للياقة السلبة، وعلماؤها الربانيون تتفرد بمعرفتهم الواسعة من الكتاب والسنة والسليقة العلمية والتبحر العلمي والدرس والتدريس والدعوة والإرشاد والتصنيف والتأليف في كل ناحية من نواحي العالم وفي كل زاو من زوايا الدنيا. أيها المستمعون الكرام، أن لهذه الميزات السامية والأقدار البارزة السبب أثاث الجلة يستهار به ولا ينسح التاريخ عبر الأصول ومزي الدهور. أنا أريد أن أسلط ضوء على السبب، فاعلموا رحمكم الله أن العلماء الربانيين الراسخين والدعاة المخلصين لما رأوا هالة الهند والقرن الثالث عشر للهجرة وما يقرب منه وما يتصل به، واستعرضوا أحوالنا أبناءها للعلمية وأوضاعها الدينية والخلقية، وافتقدوا شعونها السياسية، قد وجدوا أنها قد وصلت إلى صفة الدماء والحلال بانحطاط السياسي والدين والخلق، ففكروا ووصلوا إلى أن هذه الأمة الإسلامية الهندية ما أفلحت إلا بالتمسك الدين، وما خسرت إلا بالغفلة عن الدين، ولن تصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصرح أولها. أيها المستمعون الكرام، فقام العلماء الربانيون بتوجه العنان إلى تأسيس مكاتب صغيرة دينية ومدارس إسلامية عربية، بالإضافة إلى المعاهد الصافية التي تضبط أبناءها العلوم العربية ولغاتها وأدابها
فإن اللغة العربية هي وسيلة التعارش والسبيل والتقدم والاشتهار، وهي الرابطة الحقيقية بين العبد والمعبود، فإنها لغة قرآن الكريم والحديث الشريف، ومن بثق عنها من علوم جليلة وتراث إسلامي خال لا يمكن الوصول إلى الفهم إلا بمعرفة اللغة العربية. وفقنا الله وإياكم لحب خير اللغات والألسنة والإقبال على تفهمها ونشرها في سائر أوساط العلمية وغيرها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.